هاي معكم عنتر بن مشداد، حملة انتخابية، وهذا وزير الدفاع المستقبلي الشيخ شمشون. اليوم رانا هنا باش نفهموكم على الحزب العدالتي والمشاكل تاعه، مشاكل والحل. مشكلة راهي بلي في المفسدين ما ولاوش يخافوا، راك فاهم؟ ما ولاو يشوفوا هكا الرئيس الحالي ولا ما يخوفش، بصح حنا نخوفوا. شغل الرئيس الحالي والحكومة ما همش يخوفوا لا les généraux ولا المفسدين ولا المرتشين، هذه هي المشكلة. واش رايك شيخ شمشون؟ السلام عليكم. حزب العدالتي قد يكون تتخبوا علينا، حكموا هاد المفسدين وحطموهم ندمروهم biceps. Bon، بعض الناس يسالوا بعض الاحيان est-ce que الحزب العدالتي هذا ديمقراطي؟ حزب العدالتي هو حزب مع الحديد ضد المقروط، هذا هو. اي مع نحطم الفساد، ال PAK وال biceps. ولا تقدم الرجال خاطر كنا نبقى نتنحروا ولا نقاجي. غادي نعطيكم مثال، واحد زعما هكا باغي يدير رشوه ولا كي يشوف هكا كي يشوف لقطه كيما هذه صاي بطل. منا عندي رصاصه منا خياطه. ما يديش رشوه، يتقي الله غير وحده. الحرام سهل، هالحلال فيه تعب. نعلو الشيطان يا ناس. الرئيس الحالي ما نجمش يخرج الجزائر من الازمه، ما عندناش ال biceps، ما عندناش ال PAK. حنا نجمو نخرجوا الجزائر من الازمه، بصح العضلات يا ناس، نعلو الشيطان.